كنت تنتقد احد اللاعبين وتقول وكانه خزانه في الملعب. نعم، هاي دايرة ضجه هذيك. بس اوصل لك الفكرة اللي عندي. انت كنت تقول عن احد اللاعبين وكانه خزانه في الملعب. نعم. هل الخزانة موجود في الملعب حاليا ولا مش موجود؟ اليوم في المقابلة تاع اليوم. في البعثة يا سيدي، يلا. parce que خرجت déjà واحدة. خالد، في نقطة مهمه. لا لا يا اخي، لا لا، النقطة المهمة هني. هي شوف، هذه تكلمت انا، خرجت هذه تاع خزانه تجري، لان لاعبين هنايا او في وسط الميدان، والله يبارك، لاعبين كاع في المستوى. انا نظن اللاعب اللي يلعب في وسط الميدان يكون لاعب ذكي، عنده l'intelligence، ما يلعبش بقوة ويجري وكذا، لا، يلعب بالراس كما يقولوا. وحنا في مقابله ما شفنا واحد اثنين لاعبين شفتهم يجري برك، يروح منا يروح منا، يعطيو له البالون يديها له حتى لرجله. هو اي واحد فيهم، اليمين ولا اليسار اللي في منطقة الوسط؟ نعم. اي واحد فيهم اللي في منطقة الوسط، اليمين ولا اليسار تقصد؟ ماشي اليوم، ماشي اليوم هذا، ماشي اليوم.